السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين. شهر رمضان على الأبواب. عايزين نعمل وصفات سريعة كده وسهلة علشان تهون علينا إن شاء الله المطبخ أيام الشهر الفضيل. هنعمل النهاردة يعني طريقة كده للعيش السهل البسيط اللي احنا شايفينه ده، اقتصادي ومش محتاج بقى ان انت تقعدي تشكلي. والناس اللي يعني عندها عقدة الخبيز هتلاقي ان الموضوع ده سهل جدا جدا، هتعمله في ثواني، مش هيحتاج منك وقت ولا مجهود، كمان اقتصادي ان شاء الله، مش هتبطلي تعمليه طول شهر رمضان. واللي اول مره يتابعني، انا سميه من مطبخ مصر. يشرفني جدا ان انتوا تشتركوا معانا في القناه، وكمان ما تنسوش تفعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصلكوا اشعار بكل فيديو جديد هنقدمه. وكمان يا ريت يبقى كرم اخلاق منكم لو حطيتوا لنا لايك على الفيديو ودعمتونا علشان الفيديو يترفع ويتشاف، وكومنت كده حلو منكم، وشكرا ليكم مقدما. يلا بينا نسمي الله ونصلي على رسول الله ونبدأ فيديو النهاردة. في الأول أنا عايزة كوباية من اللبن الحليب تكون دافية. هبدأ أحط عليها معلقتين من السكر، سكر حبيبات عادي، وبعد كده هحط معلقة من الخميرة. هقلب الخميرة مع السكر مع اللبن وهركنها على جنب كده. طبعا الخميرة هنحط معلقة بالمعلقة اللي هي بتاعة الأكل، مش المعلقة الصغيرة. احنا في الشتاء دلوقتي فبنضطر ان احنا نحط يعني كمية الخميرة تكون اكتر شوية من الصيف طبعا. هنسيبه بقى على جنب كده وهنبدأ نجهز الدقيق. انا هدخل نص كيلو من الدقيق، وهحط عليه نص معلقة صغيرة من البيكنج باودر، وهحط شوية من الملح، وهحط كمان معلقة من الخل. طبعا الخل ده هيساعد العجينة ان هي تبقى قلبها مفتح كده، وهيساعد الخميرة كمان. تمام كده، الخميرة بتاعتنا نشطت مع اللبن. هنبدأ الأول نحط الحاجات دي في البولة بتاع العجان. لو احنا هنستعمل العجان هنعمل على ايدينا، خلاص هنكمل في نفس البولة. كده نص كيلو دقيق عليه معلقة صغيرة من البيكنج باودر ونص معلقة من الملح، وهنبدأ معلقة من الخل، وهبدأ احط عليه كوباية اللبن اللي عليها السكر والخميرة. هنبدأ بقى نحط مادة دهنية. احنا هنحط زيت، هنحط حوالي تلت كوباية من الزيت، من ربع او تلت كده، يعني في الحدود دي. ما تزودش عن كده ولا تنقصي عن كده. وبعدين هحط معلقتين سمسم ومعلقة صغيرة من الزعتر. تمام كده، كل المكونات دي انا هسيبها لكم تاني في صندوق الوصف علشان ترجعوا لها وقت ان شاء الله ما تيجوا تطبقوا الوصفه. وبعد كده تبداي تحطي شويه ميه بشويه ميه لغايه ما العجينه تتكون معاكي. انا عايزه عجينه طريه ما بتلزقش، وفي نفس الوقت انا عايزه اعجنها كويس. طبعا احنا بنقعد نعجن فيها كده سواء بايدينا او بالعجان. يعني دليل بقى ان هي بقت تمام ان بتلاقي العجان كده نظف نفسه، والعجينة ما شاء الله كده طرية معاكي. خلاص يبقى احنا عرفنا كده ان العجينة بتاعتنا بقت تمام. هنبدأ بقى ان احنا نخرج العجينة ونحطها في بولة مدهونة كده بمسحة من الزيت، وبعدين نغطي وشها بكيس او يعني بصينية. المهم ان الوش بتاعها ما يبقاش في الهواء كده عشان تنشف، ونحطها في مكان دافي بما ان الجو زي ما احنا عارفين بارد جدا، فاحنا عايزين ان هي تختمر بسرعة. بعد كده تبدأي بقى تفضيها على المفرش السيليكون وتبدأي ان انتي تفرديها. هتفرديها الاول كده بايديكي كده بشكل بسيط. طبعا احنا مش عايزين السمك بتاع العجينة دي يكون اكتر من سنتي، وهنشوف بقى احنا هنعملها ازاي. اول ما فردت العجينة كده معايا شوية، هبدأ اجيب بقى كيس من اكياس المناديل اللي بتتباع عند اي حد من بتاع مستلزمات الورقيات والحاجات دي. في اكياس بتيجي جاهزة مفتوحة كده، او حتى اي كيس تلاجة عندك ممكن تفتحيه ويقوم بنفس الغرض. هنفرد الكيس بقى بالشكل ده، وهنبدأ ان احنا نفردها بالنشابة او زي ما بتسموها عندكم، لغاية ما يعني نوصل للسمك اللي احنا عايزينه. وكمان ايدينا كده مش هيكون ليها علامة على العجين. هنبدأ نفردها بشكل مربع، وزي ما قلنا احنا عايزينها يعني السمك بتاعها يكون سنتي تقريبا. بعد كده تبدأي تجيبي بقى سكينة وتبدأي تساوي أطراف العجينة. احنا عايزينها يعني تكون مستطيلة، مفيش فيها يعني أجزاء مش متساوية كده، لا. هنسويها، والحتت اللي احنا هنقطعها دي هنرجع نستغلها تاني، هنعمل بيها حاجة تانية، شكل قرصة تانية مثلا لوحدها أو حاجة. طبعا حجم السندوتش زي ما انت حابة، ان كان كبير او صغير، يعني ده حاجة ترجع لك انتي. فاحنا كده هنقطع على حسب العدد اللي احنا عايزينه او على حسب الحجم اللي احنا عايزينه. وفي صينية كده مدهونة بمسحة بسيطة من الزيت هتبدأي تحطي العيش بتاعك.
وهنبدأ بقى نشوف احنا هنحط ايه على وشه. انا عندي بقى شوية كده من حبة البركة، وشوية من دقة الزعتر، وكمان شوية من السمسم، وشوية من البابريكا، ومعلقة صغيرة من الثوم المهروس، وشوية من زيت الزيتون. كل الحاجات دي هنقلبها كده مع بعضها. طبعا لو صفار بيضة كمان هيثبت قوي قوي يعني السمسم والحاجات اللي هتتحط على الوش دي. طبعا بقى الخلطة اللي احنا هنحطها دي خلطة جبارة، هتعمل ريحة ما شاء الله، هتجيب من اخر الشارع. هنبدأ بقى نحط على العيش ده كله كل التتبيلة بتاعتنا او الخلطة بتاعتنا اللي احنا عملناها للوش ده. هو اصلا كده يتاكل حاف دلوقتي. هي ان شاء الله هتكم يعني هتكفي المقدار اللي احنا عاملينه. زي ما احنا شايفين بقى لونه بالشكل ده. هنبدأ بقى ندخله الفرن على 180 درجة. هنحط الشبكة في الرف الاسفل تحت، ومش هنشغل الشواية لان هو هياخد لون لوحده، ولكن لو الفرن بتاعك مش هيديله لون هنفتح الشواية اخر دقيقتين. واول ما يطلع معانا كده هنرشه بشوية من المية، يعني بخاخ المية كده، وبعدين نغطي عليه ونسيبه بقى لما يعني يبرد شوية. التغطية مع البخار بتاع المية ده هيطريه كمان اكتر. هو كمان ما شاء الله هيفضل طري معاكي. ممكن بقى اللي انت هتستهلكيه او هتاكليه في نفس اليوم خلاص. لو انت بقى حابة تعملي كمية وتعينيها، اول ما يخرج كده ويدوب بس وهو دافي حطيه في اكياس وعينيه في الديب فريزر، وتخرجيه قبل الاكل بشوية. ولو في الميكرويف بقى هتديله ثواني هيطلع كأنه لسه مخبوز دلوقتي حالا. طيب لو انت حاسه ان هو رقيق معاكي وعايزاه اتخن من كده، ممكن تتني القطعه 2 وهيبقى سهل عليكي برضو بعد كده في الفتح. اول ما هدا معايا بقى حبيت ان انا يعني اعمل بقى سندوتشات. هنعمل لانشون، هنعمل جبنه قريش، هنعمل جبنه شيدر، عندنا زيتون، عندنا طماطم، عندنا كمان خس. وهنبدا بقى نعمل تشكيله من الكلام ده بالسكينه كده، وتبداي تفتحي العيش ما شاء الله قلبه ما شاء الله يعني مفتح خالص، وكمان الرغيف طري. هيغنيكي طبعا عن العيش الفينو والعيش الكايزر طول يعني فترة رمضان مثلا، لو انت حابة ان ده يكون سحورك كل يوم. كمان الحجم بتاعه مناسب، يعني بحيث ان احنا ما نهدرش عيش كتير. العيش الفينو النهارده الرغيف بقى بمبلغ وقدره. شايفين من نص كيلو دقيق عملنا كمية ما شاء الله تبارك الله تكفي يعني اكبر اسرة في السحور. ولو أسرة صغيرة هتكفيكي كام يوم بدون تعب ولا مجهود ولا أي حاجة خالص. مش هتحسي ان انتي عملتي أي حاجة. هنعمل بقى السندوتشات دي، هنشكل كده لازم بقى نحط طماطم ونحط خس. والحاجات دي بتبقى يعني بتخلي الأكل كده سهل في البلع، وكمان بتشبع وبتخليكي يعني جسمك محتفظ بالمية كده طول اليوم. وطبعا كلنا عارفين الكلام اللي زي ده. فيعني حتى يعني غير فترة رمضان، لو انتي عاملة ده للفطار او العشاء طول السنة في اي وقت هيكون سهل وسريع كده وخفيف، وحاجة على قد الاكل، يعني ما يبقاش فيها اهدار. طلعي كده من الديب فريزر، تسخني جزء كده على قد الاكل او على قد العدد اللي هياكل، وبعد كده اللي يتبقى منك طبعا هيكون محفوظ في الفريزر تسخنيه وقت تاني. طبعا مش شرط ان انتي تعملي نفس الحاجات اللي انا عاملاها، لكن انتي ممكن طبعا تعملي سندوتشات بالطريقة اللي انتوا تحبوها. حتى لو انتي عايزة تعمليها حشوة ستريبس، فراخ، كفتة، اي حاجة هتكون مناسبة جدا جدا. العيش طري وخفيف وسهل. ولكن صفار البيضة مهمة جدا علشان مش هتخلي السمسم والحاجات اللي على وش العيش او الخبز تقع من على وشه بسهولة. فصفار البيضة مهم لو انت حابة تحطي الخلطة اللي احنا حطيناها دي على الوش. لو انت مش حابة تحطيها فخلاص هتسيبي العيش زي ما هو كده بدون الاضافة دي. ولكن هي ريحتها حتى كفاية، وزي ما بقولكوا كده والله العيش يتاكل حاف من جماله. كده ان شاء الله الفيديو بتاعنا خلص، ولكن وصفاتنا لسه ما انتهتش باذن الله. عندنا وصفات تانية كتير، ولكن احنا مش عايزين نقدم تفريزات ونرهق الاسر كتير في رمضان. احنا هنشوف بس الحاجة اللي تسهل علينا وتبقى كده سريعة وتبقى مفيدة وتبقى اقتصادية وموفرة. ان شاء الله هننزلها طول شهر رمضان. كل سنة وانتم طيبين. اشوفكم على خير. يا ريت اللي وصل معايا لغاية هنا ما ينساش يدعم الفيديو باللايك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.